للاسف يا منصوري راح اعطي kill للخطابه ريم، وراح احذفك ب Fortnite. دخلت مع بنت اليوم. يخرب بيتك. ايه؟ هلا. الله يهليك ان شاء الله. مو لك، مو لك منصور. انت لما ادون عليك تقول لي الخبر، ها؟ هي حالها، ها؟ هاي. ايه دخل لنا شايبه انت. ليش مو شايبه؟ شايبه؟ هاي الخطابة اللي صرعتني فيها قتلتها. اللي دعشتها بالقناة. هاد منصور الصرصور. هاد هو. وش هي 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 تطنز علي ولد. عادي عادي. انت قلت لي وقتها، قلت لك رح تخطب لي، قلت رح توطى فيها، شو قلت لي؟ شو شو شو؟ شو شو قال؟ لا ما قلت شيء، انا كذاب. لا قولها بوجهي، انزلي من هون. ها والله تتحداك. يلا اللي بيفوز بيخطب لي. ايه يلا. لا لا اذا فزت بتشيل منصور. بحذفها؟ موافق. ايه ولد والله لا افضح. موافق. موافق يلا دي. حاول تفوز مشان ما نخسر بعض. من 4 اسابيع ملعبة فيعني الحمد لله لك يا رب. تعرف كنت بلندن. ها شوف منصور وين كانت؟ والله كورونا ما جاك ما شاء الله. لك حطرني يخرب بيتك حطرني. والله لا اوريك. عندها سكنات نادرة منصور. ولد. عم ترخص؟ اها انا ما بترخص وقت تكون عم نلعب، يلا ها. كل يوم اخليك تشم يا حمار. يخرب بيتك. لسانه طويل. هلا بوصل له اياها. منصور. هلا. اخسر واخسرني. انقلع. ايوه اوف اوف قوي قوي. منصور. شو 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 هاد شو هاد؟ نخسر بعض من ورا خطابة؟ لا شو؟ شو الدور حولت PC انا رحت جنبي. حولت PC؟ الله لا يوفقك. فوزها ولك شيء من ال item shop. ولا تراك صديقة صدوقة بشتري اللي ب 1200. ايه ايه خلص ابشر، بس اخسر وتخسرني يعني. لا انقلع عشان اخسرت تعال الحين. صدمة كبيرة يا والقلب ياك عندي جاب حيرة قلبي. كيف يا حبيبي؟ اوه كفو. يلا هي لها 18 منصور 18. اسكت. يلا منصور انا كبيناها. بسم الله ورا. شو منصور؟ الله يخرب بيتك فضحتنا يا نوب. يلا منصور املي فيك، املي فيك منصوري. طب انا بدي حدا يشجعني. كفو منصور، كفو منصور، let's go. عصب عصب. شايف؟ يا بسم الله. محظوظة يخرب بيتها، محظوظة منصور. محظوظة، أنا قعدت أيام مع راسك، هاي اسمها فن القتال. استوى استوى. كفو. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالي تعال تعال من لما تدعي لي. خلي أمك تدعي لك. تعالي تعالي يا ماوس، تعالي. ماوس مين ماوس؟ أنا. ها انتبه، هي لها 90 منصور. لك قص انت قص. يلا يا اسطورتي، كفو. واحد واحد، هي لها واحد. الدورة عليك يا اسطورة، لا يخرب بيتك. كفو. 2 2، الجولة الأخيرة. منصور لا تخليني أخسرك. ما راح أساعد ولا واحد، خلص okay؟ بس بعلق عليكم. يلا بكير بكير، لا بكير يا اسطورة. ما علي منك، انا قلبت ما علي. انا مش فاهم حاجة، انا مش فاهم، مش فاهم. ما شاء الله اسطورة اسطورة. شو اعطوني، مش اسطورة ما اسطورة، اعطوني اعطوني جائزة ال1 في 1. okay الله ياخذك. الحمد لله ما حذفتني، بس يلا عطني عطني. ها ما حذفتك. هلا بالنينجا ابو قاسم. عمي منصور النجار يمسك بيده المنشار. يلعب بيده وش يمسك بيده. يلا يعني الصعبة اللي جبهتها كبيرة كبيرة. شو مستأسف جاي؟ ليش شايفني؟ يقول لك الشاعر يا الخطابة اللي دعستها دعس. دعس. أيوة، دعس. اللي لعب ضدها من بي1 وبكفاك جلدتها. جلدتها. والله اي واحد يلعب ضدي لعب جلد. جلد يا اسطورة. مرة ثانية. دخلنا انا والخطابه وحدنا، فقلت لها انه عشان نفوز منصور في المقطع، وقلت خلص وافقت. هو على فكرة بعت لي هلا قال لي حرام حرام خليه يفوز. ايه خليه يفوز خلص ولا يهمك، عندي صح عندي. صح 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 منصور؟ شرفه هو. طلع. هلا منصور، وين رحت؟ شيء شيء شيء. ان شاء الله تفوز عشان ما احسفك. هلا رح ندخل game، okay؟ يلا. ان فازت الخطابة ريم ايه تخطب لي، وان فاز منصور يعطيني شيء من ال item shop. ولع ولع. انا ما بدي skin، انا بس اذا فزت احذف منصور. احذف منصور؟ والله. wait انا ثواني وبجي. okay okay. ها منصور بسرعة راحت، خلينا نتكلم بسرعة. كم عليها هذه خطابه تساعد بنات خروف. لا لا خلص، طالما انت رح تخطب لي خلص اسحب عليها. افا عليك. okay خلص. 500 like اقول لهم يعطوني 500,000. يعني هلا هلا قبل ما تجي، هلا انا بحاول اساعدك وعشان ما اخسرك، وبتسامحني ما بتاخذ شيء من item shop صح؟ هي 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 يخرب بيتك شو صار؟ والله انا شيطك عليها. بعدين فاتح تيك توك ومتابعني، شفت المقاطع اللي عم انزلها في التيك توك؟ والله اني مشترك عندك و like حاط. شوف مقطع 350,000 مشاهدة. شوف انا قاعد اضحك عليك. الله يسامحك، تضحك علي؟ الله لا يوفقك يا منصور. قول امين. ياي انت مين؟ لك والله بالغلط. عيد عيدي. وين رحتي؟ صرنا ساعة بنحكي على منصور ال bot اللي ما بيعرف يلعب. والله عيد وما بصير. منصور خطة ألف. okay كم كم ما ذبحنا ولا واحد. يلا انا ذبحت واحد على فكرة. بوتات ولا حقيقيين هون؟ هلا هو bot محترف يعني ماشي حاله. هاني knock. كفو. شوف ما بصير هيك، انا ما معي سلاح. انا اعطي كلي لمنصور. انا المفروض تقول بعطي كلي لريم لاني ريم هلا اجت. والله بيفضحني بيفضحني، بيصورها وبينزلها، اكبر خروف بيعملني. ايوه. انا كم ذابح سبايدر؟ 3. okay. لا انت مو 3، 4. okay okay 4. شو 4؟ طالع عندي 2. فيني اعطي الكل لمين ما بدي، انا فيني اعطيه عادي. منصور ستاربوكس فيها عالم. احسن خلينا نروح نجلدهم. ستار مين؟ ستاربوكس. ستاربوكس. منصور مو هيك اسمها؟ ستاربوكس. ها شفتي؟ ها في الخزنة، في الخزنة عند الخطابة. وين الخطابة؟ بدك مساعدة؟ هلا اذا بتسرقه جينا كلنا نحن اثنين لعندك. يه؟ انا اللي اخذته. لا لا مين اخذ؟ خطابة ريم يخرب بيتها. بكرة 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 عندي. والله لا يوفق على الصوت. اخ والله حرام يا اخي سبايدر، اتق الله. اجوا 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 اكثر من واحد. one shot. انت بس تسرق لي كلاتي رجع، ما بصير. هلا هلا بحدد الكل لمين، هلا بحدد. شالني الكلب واستخدم القدرة. هنا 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 ما في، ما بيشوفني، ادخلوا لعندي. okay منصور روح ساعدني مكان بعيد. كنت خذ الخطابة معك، تركتها حرام. علي منها. okay الخطابة تتقدم. الخطابة انجلدت. ترى والله شو اسمه انا كنت منوكة 2 بس اجت الرابع وذبحني مثل الثالث. منصور دعا عليكي. لك شايفني دعوة ام انا. ليش دعوتك ما بتستجاب يعني؟ انت اب مو شايب، انت عندك اولاد؟ انا خال. خال صح، انت خال صح منصور خال، نسيت. روحي يدي. لا يا واحدة من ياخذ السلاح. ما في سلاح. ايوه ايوه عرفت، يلا يلا. لا. بسم الله منصور جاي لي. انا وراك يا حمار. انت وراي؟ okay احميني، احمي ظهري، احمي ظهري يا صديق صدوق. هلا انا معي كلين بعطيهم لمنصور. نعم. هو مع التحدي. منصور صديق الصدوق. ما في صديق صدوق. يلا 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 عليهم، ما لسه غير 2، لا تخليهم يطلعوا من ال zone. knock knock، هذا بدون كلاتي راح يفوز. يلا منصور اخر اخر شخص، اخر شخص. يا اسطورة. 5 لمنصور، 4 الخطابة ريم، وانا معي كلين، لمين راح اعطيهم؟ لريم. هلا بقرر في اللوبي. منصور هو 5 kill وانت 4 kill، صح؟ صح. للاسف يا منصوري راح اعطي kill للخطابة ريم، وراح احذفك بفورتنايت. بس لا دقيقة لسه ما خلصت كلامي، في لسه معي kill ثاني بعطيه لمنصوري. بصير 6-5 لمنصور. تحذفها من كل شيء ولا عاد تضيفها. احذف الخطابة ريم بدل ما اعطيك skin. الحقد الحقد. يعني ما اسامحها؟ لا تسامحها، صور لي واتساب. وهي ريموف فريند. احلف، صور لي. صورت لك. والله بذمتك تضيفها مرة ثانية. مستحيل اضيفها، مستحيل. ايش ايش اصلا انا ما عاد بدي. خلينا نتحدى المتابعين انهم يوصلوا المقطع لعدد معين من اللايكات عشان نسوي تحدي ثاني، بس تحدي يكون قوي، ممكن يكون item shop كامل او شيء. 90,000. هذا المقطع نوصل مو 90,000، نوصل 100,000. التحدي القادم بيكون يعني مو المقطع القادم، بس ليوصل 100,000 like بيكون بين الخطابة ريم ومنصور، لكن على ال item shop كامل. كيف؟ ها؟ تبغى نصور تحدي ثاني؟ ها؟ إزالة. يعني ترجع تضيفها؟ يلا. لا لا لا، أنا ما بضيفها، أنت اللي بتضيفها، أنا ما بضيف بنات. والله ما بضيفها، ما بدي هيك واحد. يلا ضيفها منصور. والله ما أضيفها. والله أنا ما بضيفك. خليكم أصدقاء عشان المقطع القادم 100,000 like. يي ما بدي إياه، يي ما بدي إياه، ما بدي الصحبة. يا صحبة والله ما بيها. ما بيها. والله أنا ما بيك. بس يلا سلام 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 عليكم، peace out. Too many things on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta.